ومزاب، تحياتي الناس مزاب وناس واد نعناع هما الاولين، وتحياتي البن حمد سيدي حجاج راس العين مع خوكم عمر المزابي، وتحياتي البليده واد نعناع، واد نعناع خرجت الرجال الحمد لله. وتحياتي الناس مزاب كاملين. وحنا دابا الحمد لله دايزين بالشاحنه ديالتنا ديال عمر المزابي طبيعة الحال من البليده كما كتشوفوا مزاب. ها هي الدراري حنا غادي نطلعوا عليها تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. وان شاء الله الوجهة ديالتنا ان شاء الله لبني ملال الى سهل الله ان شاء الله الوجهة ديالتنا والفقيه بن صالح. وتحياتي الناس مزاب والناس الفقيه بن صالح وناس بني ملال وناس خريبكه وناس ولاد عيش وناس ولاد يوسف، وحتى تحية خاصة مع اخوكم عمر المزابي. وبالاذن ديالكم بغينا نوليو مربع الرعب. مربع الرعب شكون هي؟ مزاب. بغينا ندخلوا مزاب في مثلث الرعب.